السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. نرحب بالمشتركات الجدد، نقول لكم مرحبا بكم خياتي، نورتوا القناة وان شاء الله تستفادوا من هذا القناة. البنات حبيت نشارككم فرحتي. على بالي بلي بزاف بزاف اخوات راهم يعانوا من البرد كيما انا. صراحة السكنة هذه يعني اللي دخلتها، سكنتي هذه ما فيهاش البنات، مانيش دايرة installation كامل تاع ال gaz de ville، ما عنديش، يعني كنت نستعمل القرعة فقط. شوفوا القطة تاعي وراهي بيلا بيلا بيلا، راهي فرحانة اكثر مني البنات هي، parce que راهي كي نركبوه ونشعلوه اكيد راح تجي وتقعد يعني قدامها والسخان كيما قال لك وتسخن. راه البرد يا البنات، والله العظيم غير راه البرد. مع الدار تاعي كبيرة، يعني والله غير رانا نعانو. فالحمد لله الحمد لله راني حندير installation تاع ال gaz de ville. يعني هما راح يطلقوا لنا ان شاء الله، داروا دخلوه لنا، راه عند الباب فقط، مازال لي انا الداخل، يعني مازالت لي خدمة الداخل. وان شاء الله يا ربي الله يرزق كل انسان يا ربي، وعلى نياتكم ترزقوا. راح نجاوب على واحد الانسانة علقت، وكنت راح يعني نجاوب على هذا التعليق مع انه مانيش موالفه ننتبه للتعليقات. فكانت علقت وقالت ربي عطاكم، يعني الحمد لله اكيد ربي عطانا، ماشي العبد، لو كان جا العبد يمد والله ما ندو حاجة. وحبيباتي كي تشوفوا الانسان شرا حاجة، يعني ما كومش عارفين كيفاش يشري هذيك الحاجة، اما بالدين رانا نتسلفوا، رانا نطيحوا بالنوض، رانا نديروا ديونات. كيما هذا راح جابو بالكريدي، صراحة راح عنده محل صاحبه راح جابو بالكريدي، لا غالب installation غير تاع ال gaz de ville طاحت لنا بزاف دراهم، فالله غالب ما نقدروش نشرو كلش دفعه واحدة، والحمد لله. فانا نقول لك حبيبتي، اذا انا ربي راه رزقني بهذا الشيء، بالك انت عندك حاجة انا ما عنديش. الانسان دائما يحمد ربي، يحمد ربي على كلش. دوك انت قلتي ربي عطاكم، اكيد ربي عطانا ماشي العبد. الحمد لله الحمد لله اللي الرزق راه بيد ربي ماهوش بيد العبد. لو كان جا بيد العبد الرزق والله العظيم والله النفس يقطعها فينا. الحمد لله. فالله يرزق كل انسان. اسعاي حبيبتي، ديري حاجة في يدك، اخدمي كيما انا الحمد لله راني نخدم في شركة اربيه، راني نسترزق، مانيش مجمعة يديا ونعس في الناس واش راهم دايرين في حياتهم، فهمتي حبيبتي؟ هذه هي، يعني حبيت فقط نرد على هذا التعليق. قلت لكم البنات دوك نوري لكم هذا la marque كوندور. السعر يا البنات والله ما على بالي، اكيد راني كي نركبوا ونشعلوا ان شاء الله راح ندير معكم فيديو اخر ونقول لكم رايي فيه. البنات راكم تشوفوا في الحجم تاعو كيفاش داير، هذا الحجم راه من الحجم الكبير. ما انا كي كنت نسكن في الباطيمات كان عندي واحد صغير صغير على هذا، يعني انا الزوج قال لي لازم نجيبوا واحد باش توصل كيما نقولوا التدفئه تاعو تلحق كامل البيوت. وعندي البنات هذا الجهة اللي منا راكم تشوفوا في الباب المدخل تاع ال couloir كاين هذا الجهة، normalement ينحط اما هذا الجهة، لكن هذا الجهة راهي تقابلوا ال sanitaire. كيما هذا الجهة البنات راهي هنايا الغرف من غاد الكوزينة البنات. فقلت له نديروه منا احسن. يعني واش رايكم البنات؟ راني حنطلق هذا الفيديو قبل ما نركبوا باش نشوف تعليقاتكم. كيما راكم تشوفوا البنات عندي هذا المدخل راه من، شوفوا معايا البنات والله حبيت ندي رايكم قبل ما نركبوا. راكم تشوفوا باللي راه المدخل من تاع ال couloir، وعندي البنات هذا الحيط عندي من الكوزينة كيما راكم تشوفوا المطبخ من الغاد، وعندي هنا يعني الغرف راكم تشوفوا فيهم، ها هو ليكم الغرف كامل. يعني هنا اكيد ما راحش يجي هنايا، هنا راح يجي في الطريق. فانا حبيت يعني قلت له نديروه هنايا، ما على باليش والله ما على بالي يا البنات. خلوا لي رايكم في التعليقات، اما نديروا في هذه، نتوما واش تخلوا لي في التعليق، قولوا لي ديريه قدام الكوزينة ولا قولوا لي ديريه مقابل ال sanitaire. كيما راكم تشوفوا هذا الباب يعني قدي لل sanitaire يا البنات. كيما راكم تشوفوا عندي machine à laver غاد يعني sanitaire. هذه راني كيما نقولوا راني مطفيه الضوء البنات. دوكا حبيت ندي رايكم. نفتحوا البنات، يعني كان نفتحوا الزوج كان يحوس على واحد الساعة، دوك واش نوريها لكم يا البنات. نفتح بسم الله البنات، نفتح شوفوا يا البنات، هذا يجي من اللور اكيد، هذا الجهة الورائيه تجي من اللور، هنا يركب ال tuyau فيه. وهنا شوفوا البنات يعني الشكل تاعو روعه، الشكل تاعو رائع ما شاء الله ما شاء الله يا البنات. والحجم تاعو الحجم كبير، يعني طبحته شوية غاد باش تشوفوه البنات. يعني شوفوا الله يبارك ما شاء الله، قول هو الله احد، قولوا الله يبارك ما شاء الله. يعني قولوا لي راكم البنات، يعني هذا هو la marque اللي راهي تمشي دركا. شوفوا البنات هذه هي الساعة، قال لي الزوج تي فيه الساعة. على باليش غير جا كان يحوس عليها. شوفوا البنات واش يجي فيه. على باليش هذه الساعة وين تركب، اكيد ال plombier هو اللي يركبها. وشوفوا البنات ها هي بينا الساعة تاعو. شوفوا البنات ها هي لكم الساعة اللي تجي فيه، كاشف اول اكسيد الكربون. ايه هذه البنات نظن يعلقوها اذا كان يباردي ولا حاجة تصوني، هذه هي. وين جاي شوفوا البنات وين جاي الاخر تاعها باش هنا هذا هو ال réglage تاعها هنا كما راكم تشوفوا، يعني هنا تشعليه هنا تزيدوا وتنقصوا. اكيد قلت لكم البنات كن يعني يطلقونا gaz de ville غير نجربوا، راني حنشارك معكم ان شاء الله باذن الله. يعني شوفوا البنات وهذا الباب تاعو كما راكم تشوفوا، نغلق هنا ونفتحها هي لكم باش يركبوا. صراحة لقينا الساعة لقيناها محطوطة غاد، فهمتوا خياتي هكذا. وهنا يتغلق هكذا باش ما يتفتحش. يقول لك يرجى فتح الغطاء قبل التشغيل لاستخراج كاشف غاز الهواء احادي الكربون. على هذه الساعة يعني كانت محطوطة ثماك. المهم هذه هي البنات، والله غير صراحة ما نكذبش عليكم فرحت يعني بزاف بزاف. يعني عندي تقريبا عامين وانا ساكنة في هذا يعني السكنة بنيتها والحمد لله. كنت سكن في عمارة وما نكذبش عليكم صراحة يعني الضيق والله ما ننصح به حتى انسان. والاخوات اللي تقول لك باطمه بخير راكي غالطه الحبيبة، اللي تساع والحرية مليحة. كي تكوني ساكنة في العمارة ديري في بالك بلي راكي مقيده، لكن يعني في ارض كيما هكذا تبنيها انت كيما تحبي، ديري الديكور اللي تحبي، تخلي مراح، تخلي وين ديري زجر، تخلي وين تغرسي قصبر. صدقيني حبيبتي فرق كبير، فرق كبير. الله يرزق كل انسان ان شاء الله، ربي يرزق كل انسان. وانا دائما نقول وعلى نياتكم ترزقون. الحمد لله صبرت يعني تقريبا 26 سنة كما قال لك زواج، كانت كاينه حاجة وحاجه و10 ما كانش، والحمد لله بالصبر والايمان بالله واليقين بالله بان الله هو الرزاق، هو الكافي الغني الرزاق الفتاح، موش الانسان اللي يرزقك. هذه هي البنات والحمد لله. قولوا لي اللي راهي البنات عندها هذا الشوفاج تاع كوندور تعطيني رايها، تقولي رايها، لانه احنا ما صراحة ما على بالناش، ما عندناش في العائلة اللي جربوا. ومن هذا الحجم يا البنات، الحجم الكبير، يعني احنا قلت لكم كان عندي في الباطمات يعني الحجم الصغير صراحة. وهذا يعني شوفوا ما شاء الله، تحبي تحطي يعني تنشري حوايج ولا حاجة ما يعني ما تخافيش ما شاء الله. ان شاء الله قلت لكم البنات انا بعد ما نركبوا وان شاء الله يطلقوا لنا الغاز اكيد راح نشارككم ونقول لكم رايي فيه بصراحة، فهمتوا خياتي. وانا ننصح اللي عندها سكن ارضي في الارض، يعني ماهوش في العمارات، تشري واحد كبير، تشقى على واحد كبير، وان شاء الله يعني نستعملوا بالصحة والهنا انا ووليداتي ومولا بيتي، وان شاء الله ربي يرزقنا اكثر واكثر ونديروا حاجات اخرى باذن الله. نقول لكم وصلنا نهاية الفيديو، ان شاء الله تفرحوا الفرح البنات، واكيد كما تتمنين الخير للغير ربي يعطيك اضعاف مضاعفه. الحمد لله انا دائما نفرح للناس، دائما نحب لهم الخير ونتمنى لهم الخير، وربي يرزقني والحمد لله. هذه هي خياتي، نتلاقاو في فيديوهات اخرى ان شاء الله.